عليكم احبائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيناكم بواحد الوصفه جديده. غادي نصايبوا حلوه لعيد ميلاد الاميره ديالنا، اميره اليسا. غادي نصايبوا حلوه ديال الشوكولات كتجي زوينه. عيد ميلاد ديالها غدا ان شاء الله، ولكن انا بغيت نصايبها اليوم باش غدا تبقى ليا يبقى ليا غير الطياب وداكشي الاخر، ما نبقاش مصدعه راسي بالحلوى، وكتبقى هشيشه وما كتنشفش. نقدروا ندوبلوا المقادير باش تجينا كبيره. انا ما غاديش ندوبل المقادير في مره واحده، ولكن غنصايبهم جوج حلوات. غنصايب هاد الاولى هادي، ومن بعد غنصايب واحده اخرى، وغادي ندير وحده فوق وحده. المهم نتوما راه غتتبعوا معايا المراحل وغادي تشوفوا. دونك نبداو. يلا غادي نبداو. اول حاجه عندنا غادي نحتاجوها وهي 3 ديال البيضات، 100 غرام ديال السكر سنيده، 100 غرام ديال الشوكولاط الاسود، 75 غرام ديال الزبده، انا استعملت هذه ديال الحلويات، و75 غرام ديال الدقيق. نصف باكيه ديال الخميره. هاد الباكيه هادي فيها 11 غرام. علاش تنقول لكم مقادير مضبوطه؟ حيت الحلوى الا جات المقادير ما مضبوطاش ما كتصدقش. هاد الخميره هادي ديال هنا كتكون مجهده، دونك الا كانت شي خميره شويه ما مجهداش تقدروا تستعملوا الساشي كامل على حساب. المهم انا قلت لكم هذا راه فيه 11 غرام وانا غنستعمل غير النص ديالها. دونك اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نفرقوا الصفر ديال البيض على البيض ديال البيض. بسم الله. غادي نفرقوا البيض على الاصفر. البيض راه مغسول، خصنا نردوا البال، لان الا مشات دازت لينا شي نقطه ديال الصفر في هذا البيض ديال البيض صافي ما غاديش يبقى يطلع لينا. انا دازت لي واحد النقيطه غادي نحيدها باش نطلعوا لو بلون اوناج. كنديروا ليه واحد القبيصه ديال الملحه، وغادي ناخذ الضراب وغادي نضربوه حتى يطلع لينا يولي بحال الثلج، وغادي نرجع معاكم. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا كيطلع لينا البيض ديال البيض وتيولي بحال الثلج. هانتوما واخا ديروا ليه هكايا ما كيطيحش. هذه باش كتعرفوه بانه راه شد فراسو صافي ولا دابا ابيض ولا بلون اونيج. دابا غنخليوه على جنب، وغادي ندير السكر اللي عندي ثقيل على الصفر ديال البيض، وغادي ندربهم حتى هما حتى يبيض لينا هذاك الصفر ديال البيض تيولي بحال الكريمه مع السكر. فوالا هانتوما شفتي كيفاش ولا بياض لينا الصفر ديال البيض مع السكر. غادي نخليوه حتى هويا على جنب، وغادي نزيد هاد الزبده على الشوكولاط الاسود. غادي ندخلوها الميكرووند ندخلوهم الميكرووند حتى يذوبوا،
ومن بعد غادي نوريكم التتمه ديال الوصفه. ذوبي ماما. فوالا ها الزبده والشكلاط ديالنا دابا دابو. اليسا غادي تخلطهم. يلا سير ماما. نخلطوهم حتى كيندمجوا مزيان مع بعضياتهم. صافي. ودابا مني داب لينا الشكلاط كامل غادي نزيدو هاد الخليط ديال الشكلاط والزبده على الصفر ديال البيض وسكر سنيده. غادي نبداو نحركو بسرعه. انت شدي يا اليسا شدي. لا شدي هذا شدي هذا سخون. يلا حركي انت حركي. فوالا كنخلطو مزيان. كنحاولوا نحركو بسرعه باش ما يطيبش لينا البيض. وهذا الشيء ما غاديش نخليوه، ما غاديش نضيعوه. غادي نجبدو واحد السباتول بحال هكا صافي، وكنحيدو كاع داك الشوكولا اللي بقى. يلا سير ماما. صافي حركتي مزيان. قاصح. شتي هذا كيبغي العضلات. يلا صافي برك عليك عييتي. صافي مزيان بنتي. صافي ملي كنكملوا بحال هكا غادي نبداو نزيدوا هذا الخليط على البيض ديال البيض وتنحركوا بواحد الطريقه باش البيض ديال البيض ما يطيحش لينا. انا غادي نوريكم دابا كيفاش غادي ندير. عاوتاني هذا الشيء ثاني ما نضيعوش. غنعطيوه للانسه اليسا غتكمل هذا الشيء اللي باقي. العفو حبيباتي. يلا غادي نخلطوه مزيان. صافي وغادي نبداو نزيدوه بشويه بشويه على هاد البيض ديال البيض. هادشي باش نوريكم داكشي مزيان هكا، وكنحركو من الفوق لتحت بهاد الطريقه هادي. عرفتي هاد الكاطو هذا علاش كيجي خفيف وكيجي هشيش؟ حيت هاد البيض ديال البيض مضرب، دونك كيجي مهوي وما فيش الدقيق بزاف، فيه غير شويه ديال الدقيق غير باش يتجمع وصافي. المهم انا غادي نكمل هاد الخليط هذا مزيان، نحركو بهاد الطريقه هادي حتى ينسجم ليا الخليط مزيان، وغادي نرجع معاكم. فوالا ها الخليط ديالنا كله مساجم. دابا غادي نزيدو عليه الدقيق اللي لحت عليه داك نص باكيه ديال الخميره، راهم ديجا مخلطين، وغادي نبداو نزيدو بشويه بشويه وحنا غاديين وسنخلطو. زوينه اليسا. اليسا هي يا ميس شوكولا، عزيز عليها الشوكولات. الا ما كانش الشوكولات ما كاين والو. فوالا تنكملوا داك الدقيق ديالنا كامل
وتنحركو دائما بهذه الطريقه هذه هي الطريقه باش كيحركوا لي شيف باتيسيي الحلويات ديالهم، باش كيبقاو كيجيو منفوخين وكيجيو خفاف من الداخل. لان الا كسرنا داك البيض صافي بحال ما درنا والو. هي كتشد الوقت شويه ولكن النتيجه كتكون زوينه. صافي غادي نكملوا هذا الخليط كامل وغادي نديروه ان شاء الله في المول ديالو. انا وجدت هذا المول هذا القطر ديالو غير صغير، حيت بغيت ندير به واحد الديكوراسيون اللي كتطلب انه يكون القطر ديال الحلوه صغير بحال هكا. المهم انا ديما تنختار لي مول اون سيليكون، تيعجبوني بزاف لانهم يسهلوا الديمولاج ديال الحلوه. ملي كتبغي تخرجيها من المول كتجي ساهله. صافي نتوما كيف كتشوفوا غادي نكملوا هذا الشيء كامل. فوالا احنا درنا دابا هذاك الكاطو في المول ديالو. غادي ندخلو على فران سخون على درجه حراره 180 درجه او ترموستا 5، وغادي نخليوه حتى يطيب على خاطرو يعطي الريحه. كتشموا الريحه ديالو باش كتعرفوه راه طاب. ولا ديروا فيه الموس والموس يخرج ناشف صافي راه غتعرفوا بان راه الكاطو طاب. دونك غادي نطيبوا هاد الحلوه هادي وغنرجع معكم. انا في الكواليس غادي نعاود نصايب نفسه باش يجيوني جوج حلوات بحال هكا. ها نتوما البنات، ها هما الحلوات كيفاش جاو. هاد الحلوه علاش كتعجبني لانها داك لا تيكستور ديالها بحال لا جينواز، تتجي هشيشه. بلاتي نقرب لكم باش تشوفوا. هانتوما شفتوا هذا راه التحت ديالها انا درتها اكسبري هكا، قلبتها وجهها درتو لها لتحت ودرتها التحت ديالها حيت هنا اللي غادي يشرب ليا الشوكولاط مزيان. وهذه خليتها على الشكل ديالها بحال هكا لان غنحطها فوق منه. هانتوما غادي تشوفوا معايا ديك الرطوبه وديك الهشاشه ديالها كتفرتت. خاصكم ديروا معاها البال لانها راه فراجيل. المهم غادي نبداو دابا نديروا الحلوه. انا صايبت لا غاناش وغادي نبدا نديرها في السطح ديال الحلوه. خلينا الحليوه حتى بردات شويه. صافي غادي نبدا دابا ندهنها بهاد لا سباتول بهاد الطريقه هادي. نحاولوا نغطيو جميع الجوانب. هانتوما كيف ما كتشوفوا ماشي مشكل الا داعت بحال هكايا، ما تخافوش خليوها هكايا. فوالا ودابا غادي نحط فوق منها هادي بالطريقه هادي. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي وحده فوق وحده. هادشي علاش قلت لكم انا كنبغي ندير كل وحده بوحديتها باش كتجيني بحال هكا عاليه. اللي بغى يزيد يعليها اكثر يزيد وحده اخرى عاوتاني ثالثه ويدير لها نفس الشيء، يحيد غير شويه هاد الفوقاني هذا ويدهنها بالشكلاط ويعاود يحط وحده اخرى فوق منها وكتجي بحال هكا منفوخه وعاليه.
وحنا دابا غادي نخليوها هكايا ترتاح وحتى لغدا ان شاء الله، وغنديروا لها الديكوراسيون، ولكن ليكم نتوما بعد قليل. ها نتوما اعزائي الحليوه هي شي بقيت تسد عليها الليله كامله وبقات رطبه. دابا غادي نحاول نديرها في هذا السيبور هذا، غادي نحاول معاها غير بشويه باش ما تهرش ليا. راه قلت لكم بغيتي ناخذ واحد السباتول. دابا هاد لا جينواز هادي، هاد الكاطو هذا تيكون فراجيل بزاف. اوب فوالا، نشوفوا واش مقاد. نزيدو شويه هذاك صافي كلشي مزيان. نحط هادشي على جنب. هانتوما انا شريت سميتو ديك لاباط ا سكر. انا غادي نوريكم كيفاش دايره. كاينه في الالوان، كاينه اللي كتكون بحال هكا كامله وكتشديها وكتسرحيها بالمدلك بحال العجينه وكتحطيها فوق الكاطو. انا باش نربح الوقت شريت هذه ديجا موجوده، غير هي ديجا على شكل دائره، غير كتحليها وكتديريها فوق الكاطو. عرفتي لقيتها بصعوبه والله. دابا مع هذا الحجر الصحي مشكله باش الانسان يلقى داكشي اللي بغا. البنات اللي هنا في فرنسا راه بلانيت كاطو تيدير داكشي ديال الحلويات رائع رائع رائع. هانتوما حيدت لومبالاج الاول والثاني، وها لومبالاج الثاني الثالث باش تبقى محافظه. هذه راه ماشي لاباط داموند، ماشي ديك لاباط ديال اللوز، هذه لاباط دو سكر. تناخذ انا لاباط دو سكر حيت هي اللي كتعجب الوليدات. المهم الدراري كنحل كيبغيو على السكر. هانتوما شفتوا كيفاش دايره. بلاتي نسخها هاد السيبور باش تبان لكم. ها هي ديري ليها داك لعيبه باش تبقى ملويه عليها باش تبقى دائريه. ها هي صافي غير كتهز بحال هكا وكتحط فوق الحلوى. وانتي على حسب بلاتي مقاده مزيان، على حسب ليماجيناسيون ديالك، على حسب الخيال ديالك انت كتختارها كيفاش غادي تجيبيها، كيفاش غتقاديها. المهم انا غادي نحاول دابا نقادها مزيان. المهم انا غادي نكمل هاد التقطاع ديالها باش نقادها مزيان ومن بعد غادي نرجع معاكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا دابا قطعتها كامله. ماشي مشكل الا بقاو هاد التنيات هادو، راه كيجيو حتى هما بحال ديكور، كيجيو هكايا متنيين، كيجي داكشي مزيان. فوالا هادي غادي نطلعها شويه. شو كديري ماما؟ دابا باش غادي نكمل ندير هاد الفينيسيون هادي. خديت هاد الجنيبات هادو ما خاصهمش يبقاو يبانو. خديت لاباط ا سكر عاوتاني، خديتها في هاد اللون هذا فيولي الا بغات تحل. ها هي هادي بالحق عجينه تقدري تشكليها كما بغيتي. ها هي تجبدات من بحال الماستيك. ها غادي نديرو ليها دابا هكا. غنحاول
نبسطها، حيت عندي في البال ديالي انا واحد الديكور بغيت نصايبو. الله يصدق ليا صراحه ان كل عام كندير ليهم لي غاتو غير بوحدي، تنختار تناخذ شي افكار من لي سيت ديال الحلويات، والباقي كنختارعو راسي. كتجي كتشريها دابا هاد الحلوه هادي كتقام عليك بشحال. اللهم الانسان يصايبها في دارو ويعرف اش داير فيها، وكتجي لذيذه احسن من ديال على برا. ابا الا لقى شي واحد شي انسان شي حلوانيه اللي كتصايب داكشي في الدار ديالها، يعرف الانسان شنو داكشي شنو فيه. مي سينو الانسان يصايب داكشي راسو بوحدو. دابا ولاو لي تويتو عطاهم الله ديال هادشي ديال الحلويات موجودين. المهم غادي نغلطها شويه بحال هكا هكا. صافي انا غادي ناخذ غير داك الطروفه اللي غلاض بحال غادي نحربلو، فهمتوا؟ كيجي بحال هكا محربل. الدراري راه كانوا متحمسين باش يساعدوني باش يصايبوا معايا هادشي، حتى هما عزيز عليهم هاد يصايبوا الحلويات وهذا. ولكن مني حلينا الهدايا صافي لسه حلت الهدايا ديالها، دونك تلهاو بداكشي ما بقاوش داروا جهتي كاع. حلينا الهدايا، حلت الهدايا قبل من. المهم راك دابا مع المسكينه عيد الميلاد ديالها جاب رمضان وجا مع هذا الحجر الصحي، كنحاولوا نديرو كيف ما داكشي علاش قدرنا عليه الله. ها انتم غادي بحال غادي ويلي تقطع عليا بلاتي. ناخذ الاخر ماشي مشكل. ترد معاها البال حيت هي لا مشات بدات كتسخن صافي كتبدا دير. بدات تقطع. المهم غادي نحربلها، غنديرها بحال هكا وغادي نبدا نحطها هنايا، فهمتوني؟ المهم انا غادي نكمل هادو راه ما جاونيش مزيان، غادي نعاود نصايبهم بطريقه اخرى. ومني غادي نكمل هاد اللعيبات هادو في الجناب غادي نعاود نرجع معاكم. فوالا ها نتوما شوفوا معايا كيفاش جا كاطو بلاتي ما كيبانش لكم مزيان. هانتوما شوف كيفاش جا الشكل النهائي ديالو. المهم راه باقي ما كملتش، باقي ما درتش لي بوجي وداكشي. وليت بدلت هنايا، ما بقيتش درت هذوك لي المحربلين هكايا اللي مضفورين، لان العجينه بقات ديك لا باطا سكر بقات كتهرس ليا. دونك درت غير دوك السميطات ودرت فوق منهم واحد الديكور هذا تيتشرى حتى هو ديال الحلويات، فيه بحال هكا هاد العقيقات هكايا كيف ما كتشوفوا. وهنايا حزمته جا على شكل ورده، والفوق هنايا درنا هاد الديكوراسيون ديال ليكورن حيت اليسا هي عزيز على هذاك لي ليكورن. ودرت
شويه ديال لاباطا سكر هنايا باش ندرق هذوك التقيبات، درناهم زواق هكا. المهم واحد كيتفنن وكيدير داكشي على حساب هوايا شنو بغا، فهمتوني. المهم غنقلب في هاد الصندوق علي بابا، هذا هو اللي كندير فيه انا كاع دوك لي ديكوراسيون، داكشي ديال اعياد الميلاد تنخليهم ديما هنايا باش مني كنحتاجهم تلقاهم موجودين. دابا غادي نحط هذه اللي فيها هابي بيرثداي هكا، هانتوما الشميعات هما باقيين اللوكه ديالهم كاع ما جبدتهم. عرفتي في السوبر مارشي حتى الشمع تقاضى ما كاينش تقولي تياكلوه. جاب الله هاد السيت هذا اللي قلت لكم درت فيه لا كوموند فيه كلشي. فوالا بلاتي تا نديرو التخطيط فين واش نديرو هادي هنا القدام ولا نديروها هنايا؟ واقيلا غادي ندير ليه بحال هكا. فوالا هكا حسن. هادي ديزون هنايا هاد اللعيبه هادي ديال هابي بيرثداي. هانتوما قولوا لي داركم كيفاش جا. هادي حتى هي كتزيط صراحه. انا عجبتني الديكوراسيون. المهم هذا هو الكاطو ديال عيد ميلاد. كما قلت لكم هاد لاباطا سكر تقدروا تفنوا فيها كيف ما بغيتوا، تشكلوها تبدعوا نتوما ديروا بالطرق ديالكم اللي تبغيو. انا راه صيبت لهم شحال ديال لي غاطو ديال اعياد الميلاد من قبل، درت لهم ديال لي مينيون، درت لهم لا غين دي نيج، داك لي بيرات القراصنه، بزاف الانسان كيبدع وكيحاول يخرج من على داكشي اللي موالف كيلقى في المحلات، تيدير شي حاجه ديالو هو وكيعرف شنو صايب فيها. هاد السيبور هذا كنت شريته من الانترنت من واحد السيت سميتو ويش، حتى زوين وكيعطي واحد الشكل راقي الحلوه ملي كتكون بحال هكا طالعه في هاد السيبور هذا. المهم كنتمنى تكون هاد لا فيديو عجباتكم وتكون هاد الحلوه حتى هي عجباتكم والطريقه كيفاش صيبتها. وتنقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامه.